Les papiers collants qui attirent les mouches en spirale, mais c'est moins craché. Les histoires moches, il n'y en a pas une qui me passe à côté. Faut croire qu'il y a des gens comme ça qui font aspirateur pour soulager un peu les autres. La poisse, ça s'explique pas, hein, c'est comme l'oreille musicale, si vous voulez, on l'a ou on l'a pas. كبرت في quartier populaire وين كلشي يدور و la jeunesse نصها مور الصور، وين يدور الويد، وين في ديار الضيق، وين نبات ربي عالم وين، لا كان ديكي فارغ ولا صحابي راكدين. المهم بدات حكايتي نهار خرجت من l'école، وليت كي المهبول ندور نحوس كاش bricole. عشيت بطبلة دخان وطامع باش نفيد، خدمت سمانة جاو الدولة سيزا والباكيات، حبوني نهبل انا في صغري قلبي ميات. الصيف الناس تروح تبحر وانا في الشونتيات، يما لازم توبيري قالوا لي عندها جلطة، بديت نديزيسبيري ونخمم ندير الغلطة. بانت لي نكاسيك جدار صحابي مشاو الخطة، كيف رغت يوم دخلنا بلا ما نديرو حساب الشرطة. خلصت الطبة منا ويما خلاص اوبيرات، خرجت طبيب عيط لي قال لي الله غالب توفات. غارق في دموعي نعيط وقلبي خلاص تدمر، ثم عرفت la tristesse فيها degré كثر. نهار دفينا خرجوا الناس وانايا لثم مسمر، وماشي مأمن باللي صاري حاب كبرها نحفر. فرغت الدار عليا ولات حاجة ما تأثر، وكي نفتح عينيا الحاجة الأولى نروح نعمر. واش نبقى ندير هنايا راني لا ولي لا دلال، خممت في حركة وال malheur خصوني شوية أموال. داروا ليام كبرنا وحبينا نصوفو، ما نبقاوش غير نشوفو. عشنا في دار difficile شفنا فيها الدم يسيل، خلي نروحو وين نوضو، خلي الصوالي يخوفو وكل واحد وخوفو. وانا ما نخافش الليل من صغري شايف الويل وكل واحد وظروفه. يما سمحي لي انتيا ربيتيني وليد حلال، mais جبت الكيف وبعت والله غالب بتصيروا الحوال. عشيت ال risqué في الليل وندير دورو على دورو، خلاص غطست في الديل خاف الدولة كيدورو. جمعت la somme اللي حبيتها في اصعب الظروف، شقيت ال marché الكحل حولتهم كاع l'euro. جبت visa touristique لبلاد العثمانية، والحاجة الاخرى قبل ما نروح نشوف كبرك انتيا. عطيتها الهواري بومدين والكابا في يدي، لحقت الاتاتورك ما لقيت حتى حديد مصدي. شديت الطريق ازمير عالشريط الحدودي، بتبرى البرد في الليل حتى يحمر خدودي. بقيت نحوس لي فوتني طحت في واحد كردي، دوموندا 1000 ليرة وقال لي طريق ما عندي. هاي شدينا الرحال انا وخمسة من الرجال، خايف نتقدر في الغربة ما كان لا صحاب لا جيران. ركبنا في بوطي الديري وشدينا طريق اليونان، لحقنا مع الفجر مزية الياماها ما كولاش. شديت الطريق البانيا قالوا لي جماعة فاتو، وال malheur مع الحدود طاكونا حلف الناطو. فوتنا ليلة كحلة وزوج مصحابي ماتوا، واحد ما بانش حسو قالوا تكون الغابة كلاتو. المهم عقدت انايا ندعو ان شاء الله نصوفو، هيا قلعنا في زوج من تيرانا الكوسوفو، من كوسوفو لزاغريب، من زاغريب لماريبور. الجوع قتلني سمانة ثم قريب ردوني carnivore. المهم في ماريبور انا عرفت جماعة تخدم، عطاولي الغبرة ندورها ونولي كي نتحكم. كان réseau كبير لثما خايف ما نفاليديش، واللي نخدمو عنده اسمو ميرو صافيتيتش. ندخل للبواطة نسهر وجيوبي كاع دروكا، وخايف ثما خاطرش الدولة ماشي زروكا. كنت نقص في ال regard وطايح لهم سوري، داروا فيا الثقة كي نحب quantité مدولي. نبات نخمم في الليل ونبريباري في ال coup، عندي طريق نكملها وصافيتيتش نسكو. عطاولي نخدم كيلو وما كانوش يشكو، ناضو صباح لقاو الريح طريق l'Autriche نشدو. عطيتها نمشي على الحدود رافد معايا الغبرة، حاب نشوف لها بيعة ونصوفي هاد الخطرة. بايت في غابة خايف la mafia يلحقوني، ولا نطيح في الديوانية بال sac à dos شدوني. المهم دخلت النمسا وحاب الربح السريع، كريت سمانة في auberge بالك كشما نستريح. داروا ليام كبرنا وحبينا نصوفو، ما نبقاوش غير نشوفو. عشنا في دار difficile شفنا فيها الدم يسيل، خلي نروحو وين نوضو، خلي الصوالي يخوفو وكل واحد وخوفو. وانا ما نخافش الليل من صغري شايف في الويل وكل واحد وظروفه. تلاقيت حراشي ثما داني عند الشارع ودار معايا الواجب، شافني تزيري ما خلانيش. رحنا نبيعو له جبد سلاح وهاب يديها باطل، قلعنا نجرو رصاص علينا يا طهاطل. ثم الحراشي قاسوه وسلكنا لها بدعاوي، لازم نهربو ثم الضعيف راح يرحي القاوي. رحنا لفيينا بعناها الحراشي عطيت له سومه، لازم نروحو لالمانيا باش نيفيتو الحكومه. شريت passeport سوري ورحت طلبت اللجوء، لو كان يلحقني صافي تيجي نحيني من الوجود. دخلت ميونخ سطاليت وعشت الفم شويه، بدلت البيت وحبيت نطيح شي قوريه. نفكر يما ونبكي كي تظلام عليا، عندي ولاد حومه في باريس ونسلك فرنسيه. بقات لي خرجه وحده نروح لثما وما نوليش، في يدي دراهم حرام يا كنايا بكري ما نصليش. دخلت بلاد الاستعمار بال passeport السوري، لحقت لثما ولاد حومه فرحوا كي شافوني. سطاليت في ارشيل. الاحلام، وكل عشية نصرع. بقالي مبيض الدراهم اللي كي تما يخلع. عشيت خدام في supérette ودراهمي à côté. حبيت mariage d'affaires وين علبو la beauté. مكوف روحي مع الجزائرية وحاب ال carte séjour. ما تبدل والو من في الغربة وراني كاره mes jours. داروا ليام كبرنا وحبينا نصوفو، ما نبقاوش غير نشوفو. عشنا vie difficile، شفنا فيها الدم يسيل. خلي نروحو وين نوضو، خلي. السلام عليكم خوش، كديرين بخير هانين. المهم نستناو الدراري بما دخلوا شوية ال live ونشرحوا الطريق دقه بدقة عليها. المهم مرحبا بكم الخوش، متنساوش اللي دخل يبارطاجي في الجروبات اللي عنده، اللي بارطاجي في ال profil عنده، باش اغلبية ديال الدراري يستافدوا شوية. حنا عندنا هنا جوج طرق، انا عندي الطريق الاولى ديال الواد هي هذه، باش على الواد من يعني كاربوزلو، وكاينه الاخرى حتى هي على ايديرنا، كاينه الاخرى على ايديرنا، ولكن ماشي ايديرنا اللي كيعرفوا الدراري كاملين. اللي كيعرفوا الدراري هما هادو ديال القنطرة الاولى هادي. اللي كيعرفوا الدراري ديال القنطرة هادي، انا ما ندويش لك على هاد القنطرة هادي، انا نوريك الاخرى اللي كيمشيو عليها حتى شي واحد. انا لحد الان ما عمرني سمعت شي واحد مشى على هاد القنطرة هادي. هادي هي ديال l'autoroute. هي هادي لحد الان انا ما سمعت شي واحد دوا عليها تقريبا. المهم الخوت بما نجمعو الدراري ونشرحو الطريق دقه دقه علينا. يلا الخوت على بركة الله. المهم اول حاجة غادي نقول لكم على الطريقة الخوت، انني اول واحد يعني دارها هاد الطريق، درتها لراسي، يعني ما عطالي حتى شي واحد، درتها لراسي فاش كنت باقي في المغرب، خدمتها دقه دقه عليا يعني بال concentration، ما تسنيتش واحد اخر عطاها ليا. واول مرة غادي نلوحها في اليوتيوب، يعني ما عطاهاش شي واحد اخر داز عليها ولا شي حاجة، يعني اول مرة غادي نلوحها في اليوتيوب، وان شاء الله يكون خير وتدوزو عليها وما يكون غير الخير ان شاء الله. هي. الحوايج اللي تقدر ديرهم في هاد الطريق انك تمشي بالليل ما يشوفكش حتى شي واحد، تشوف الطوموبيل طايح ما تشوفكش الطوموبيل، حيت بعض المرات الطوموبيل كيكونوا suivis ديال البوليس، ما يشوفوكش الطوموبيل، تحاول ما يشوفوكش الطوموبيلات كاع. والغوات ما تمشوش غادي كتغوتو كتهضروا بالجد، دقه دقه عليكم وما تغوتو ما والو، وان شاء الله توصلوا. المهم نبداو، حنا غادي ال partie الاولى غادي نديرها على ايديرنا، النقطة الوحيدة اللي معروفة هي ايديرنا، اللي كيعرفوا كاع الدراري هي ايديرنا. اذا كما كتعرفوا الدراري غادي يحطكم هنا في هاد البلاصة، الدراري هنا غادي يحطكم ديال المحطة ديال ال train. كيف تخرجوا من المحطة شوفوا الطريق ديالكم، الطريق ديالكم normalement غادي تكون من هنا بحال هكا، مثلا تمشي هنا، تعاوتاني تمشي هنا، تعاوتاني تمشي هنا، تخرج ال rond-point هادي، تكمل هنا، تكمل هنا تاني، تكمل في الطريق تاني هنايا، تكمل من هنا، تمشي هنا تاني، عاوتاني تجي لهاد البلاصة. وبالليل ان شاء الله كي غتوصل لهاد البلاصة هادي غتلقى واحد الحمام كاين هنايا، ها هو نوريكم بلاصتو فين كاينه. هو هذا هو هذا تخزن فيه بالليل. كاين واحد الباب في هاد البلاصة، كاين الباب هنا، تدخل من هنايا، تدخل تخزن فيه بالليل. كي تخزن بالليل هنا بعض المرات كيدوزو البوليس بزاف، كيبقاو ال contrôle غادي جاي هنايا في هاد البلايص، يبقى ال contrôle غادي من هنا، بعض المرات كيجي من هنا تاني. المهم تتخزن حتى كيبان لك القضية calme وتخرج. كي تخرج اخويا تخرج من هنا، تجي لهاد النقطة هادي، تجي لديك النقطة تكملها normal. كاين واحد القنطرة هنايا، هاد القنطرة خاوية ما يدوزوش من الطوموبيلات. فين هي؟ هي هادي، هادي هي القنطرة، ما يدوزوش من الطوموبيلات كاع، يدوز منها غير بنادم. تمشي منها normal، غادي انت غادي من هنايا، تكمل تاني بالليل. هادشي كنهضر لك عليه بالليل، تبان لك الطوموبيل طيح ما تبانش للطوموبيل انت كاع، صافي. تكمل normal، تكمل دقه دقه عليك، دقه دقه عليك، توصل هنا تدور على اليسار، تكمل تاني بشوية دقه دقه وانت غادي. هنا غادي تقرب، غادي توصل لديك l'autoroute اللي قلت لك، يعني القنطرة الكبيرة هذه هي اللي فاصلة الواد اللي غادي تمشي عليه ديال الفاصلة. يعني كيف تدخل هنا ما كاين لا اكراد لا هم يحزنون، ما كاين حتى شي واحد في الطريق كاع. الا تقولوا نتخاف من الاكراد ولا شي حاجة، ما كاينش الاكراد هنا، و100% ما كاينش الاكراد هنا، ما طلقش هنا حتى شي واحد هنا كاع. صافي كي تدخل لهاد القنطرة هادي تبقى ديك كتمشى دغيا بالخف، لقيتي كيفاش تجري جري، تجري في هاد القنطرة احسن. صافي تفوت هاد القنطرة، هنا راه كاين الواد هنايا، هاد الواد الكبير. صافي تمشى كتجري فيها، كتجري كتجري كتجري، تمشى تمشى تمشى، توصل لهاد ال virage. كاين virage هنايا، هاد ال virage نقصيه، نقص ال virage، تجي لهاد النقطة هادي، تجي لهاد النقطة. صافي كيف توصل هنايا تولي تمشى normal بالليل، تمشى normal، تمشى هنايا هنا هنايا، توصل لهاد البلاصة هادي، تكمل تاني من هنا، تمشى هنا. شوف هنا غادي ت éviter ال village كامل ديال الاكراد، غادي ت éviter كامل، دوز ليه من اللور، ما غادي يشوف حتى شي واحد دايز كاع. ها هو ال village ديال الاكراد، هو هذا معروف، هو هذا. غادي دوز ليه من اللور من هنا، تمشى تما غادي تاني من هنا الطريق هادي، تما غادي في النقاط، تبع غير النقاط، تبع غير النقاط، ما تدوخش. صافي تبقى غادي على النقاط بشوية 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 بشوية. هنا راه كتكون قربتي لل grillage. ال grillage هو هذا، ها هو ال grillage، هو الخط الابيض. صافي تمشى نتايا، قرب النقاط، توصل هنايا خويا reposer في هاد البلاصة، reposer هنا حدا هاد الشجرة، حدا هاد الشجرة reposer نتايا، reposer. توصل ان شاء الله ديك 4:30 ل5، 4:30 حد ل5. كيف توصل ل5 ديال الصباح نقز ال grillage ديالك، نقز ال grillage بالخف. توصل هنا غتلقى هذا القطن مزروع قطن هنايا. صافي تمشى شانيش لهاد النقطة هادي، تمشى هاد النقطة، تدور على اليمين ديالك تلقى النقطة الأخرى، النقطة الأخرى حتى هي تكمل معاها، تكملها غير بيستات بيستا بيستا. هنا الخوت انا ما غاديش نعاود لكم بال détail ان شنو طرا لي في هاد البلاصة ولا شنو طرا لي في هاد البلاصة، حيت من قبل كنت لحت الاجزاء من الاول حتى الاخر، من تركيا حتى لتيسالونيك. يعني عاودت لكم داكشي كاع اللي طرا ليا في الطريق، يعني بلا ما نطولوا الوقت هنايا ونبدا نعاود لكم دقه دقه شنو طرا. يعني اللي متبع الاجزاء اللي فاتوا راه يعرف شنو طرا في الطريق كاملة. ما علينا الخوت، نكملوها. هنا تكمل في الطريق كاينه بيتزا، تلقى في البيتزا هنايا، بيتزا تمشي مع هاد النقاط تلاقي النقط مع بعضياتهم. هنا تمشي بالزربه، فهمتي، تمشى بالزربه، ما تمشيش بشوية، تمشى بالزربه. علاش؟ حيت مازال راك في ال risque، مازال راك في ال risque. تمشى بالخف توصل لهاد النقطة هادو، ما انت غادي دقه دقه عليك خويا، دقه دقه عليك، ما كاينش اللي مزربك، وتمشى على خاطرك، تمشى مزيان. هذا كاين واد هنايا، هنا كاين الواد، فهمتيني. غادي تمشى في هاد ال piste هادي، هادي ال piste بقى متبع غير النقط، هاهي نقطة بنقطة. هنا غادي تلقى قنطرة، هنا كاينة قنطرة، تمشى مع القنطرة normal، تقطع القنطرة تمشي للنقطة الأخرى، النقطة الأخرى تدور على اليمين. كيف تدور على اليمين غادي تشدها طوالة نيشان، تمشي للنقطة هادي، تمشي لهاد البلاصة تاني، تما غادي تاني، تلاقي النقط مع بعضياتهم. من هاد النقطة تمشي لهاد النقطة تاني الأخرى، تمشي للنقطة الأخرى، النقطة الأخرى. هي بس زوينة في هاد ال Maps هذا، اللي زوينة في Google Maps أنك ما كتلقاش غير اش نقول لك بحالاش، يعني ما كتلقاش يعني فحال ال Maps.me ما كتلقاش فيها بيسات بحال هادو، ها هما بحال هاد البيسة هادي في ال Maps.me ما غتلقاهاش. في ال Maps.me شنو كيبين لك؟ كيبين لك غير هادو، غير الطرق المعبدة، يعني غير الطرق المعبدة مثلا فحال هادي، هادي هي اللي غيبين لك ال Maps.me. اما Google Maps كيبين لك كلشي، كيبين لك البيسات دوك الصغار اللي ما كيبانوش بحال هادي. هادي ها هي طلعت بيسة شا تمشى فيها normal، صافي تمشى في هاد ال piste هادي، تما غادي معاها، غادي معاها، غادي معاها النقاط، تبقى تابع غير النقاط، نقطة بنقطة، تمشى معاها بشوية بشوية عليك، بشوية بشوية عليك، غير بالليل، هنا غير بالليل. صافي تمشى تلاقي النقاط. هنا خويا راك مازال في ال risque، هنا واخا بعد شي واحد شوية راك مازال في ال risque. تكمل دقة دقة عليك، دقة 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 دقة. هنا تكوبي الطريق، تمشي للنقطة الأخرى، غادي دقة دقة تاني من هنايا، ها هي هنا تاني، تدخل. خوش حاولوا تبارطاجيو عندكم في الجروبات، كنشوف غير 4 الدراري اللي كيشوفوا في الفيديو. الا كان ممكن كل واحد فيكم يبارطاجي في شي groupe عنده، على الاقل بزاف شوية المشاهدة يستافدوا الدراري حشاهم معايا. ما جاش يعني اش خدم هاد الفيديو كامل على قبل 4 الناس بزاف، فهمتيني. يعني حاول كل واحد فيكم يدير partage لشي groupe عنده ديال الحراقه ولا اي حاجة شما عنده، غير باش يزادوا الدراري شوية. يلا الخوت بارطاجيو بما زادو شوية الدراري غنكملو الفيديو. What do you want? I'm gonna kill you, you bastard! It's the juck juck. All you see is crooks. Shout out to Havoc. Good looking on the beat. Forever P. Street life was good. About to go in, son. للنقطة الاخرى هذه، لهاد النقطة، يعني من النقطة لهاد النقطة تمشي في هاد الطريق باش كمل من هذه حتى هي تدخل من هنا. هاي كاين واحد الدخيله من هنايا، تدخل من هنا وتكملها، تكملها وراك غادي تمشي تاني دقه دقه عليك توصل لهاد النقطة الاخرى. ها انت النقطة الاخرى تمشي تاني في هاد الطريق هادي ديال ال goudron، goudron goudron، تخرج لهاد النقطة هادي تاني. تمشي في هاد ال piste واللي ما يعرفش يعني كيفاش يماركي النقط راها ساهله، راه كيف وريتكم في الفيديو اللي فات ديال ال Google Maps كيفاش تخدم به وكيفاش تماركي النقط وكيفاش تتحكم به، راه ساهله ماهله. يعني donc غادي دير point بحال هكا، تضرب enregistrer، تماركي ال favori ديالك ودير OK. ها النقطة تماركاش هنايا بالقلب صافي. واش تكملها normal هنايا. هنا غتلقى واحد القنطرة تمشيها، هي ديال القنطرة، هي normalement الواد ناشف. انا فاش دزت على هاد الواد لقيتو ناشف انا هنايا. المهم تتمشى فهمتي، ما ديرش بالك، سير غير على النقاط اللي غادي نوريك سير عليها ان شاء الله. من الضربة الاولى تجيبها في حالك كيف ما درتش انا الضربة الاولى جبتها، ان شاء الله نتوما في الضربة الاولى تجيبوها صافي. تكمل على النقاط ديالك. انا كيف قلت لكم في الفيديوهات اللي فاتوا كنت وصلت واحد ال village و évité تو ما مشيتش عليه. ال village اللي كنت دويت عليكم عليه هو هذا، كاين هذا ال village الاولاني وهذا ال village الثاني، ال village الصغير وهذا village كبير. ما بغيتش ندوز من هاد الطريق هادي، يعني اللي دزت هاد الطريق غادي ندخل ال village، الا دخلت ال village مشكلة شوية ثاني. قلت éviter éviter، كيفاش غادي ن éviter؟ ندوز على اليمين ديالي، هاي كاين واحد الطريق هنا ندوز عليها من هنا، تبقى غادي عليها. النقطة الأولى، النقطة الأولى نبقى غادي عليها، نبقى غادي على الطريق، هاد الطريق ثاني نمشي من هنا، ندوز ثاني من هنا ونكمل، نكمل بشوية بشوية عليا، بشوية بشوية حتى نخرج هنا، نخرج للطريق ديال الكودرون. ها أنا évité ت الفيلاجات كاملين، هاد الجوج هادو évité تهم بالطريق اللي وريتكم صافي. كتخرج للكودرون شوية تعاود تدخل ثاني لل piste، تدخل لل piste من هنايا، ها هي تبقى غادي عليها، ها هي هادي piste في وسط الغابة تمشي عليها normal. ها هي تمشي عليها normal هنا ثاني راك غادي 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 غادي. كيف قلت لكم Google Maps كيبين الطرقه اللي وسط الغابة فحال هادو، اللي طريق وسط الغابة وتمشي عليها، راك غادي تمشي تمشى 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 تمشى. هنا كاين طرقان هما هادو تمشى عليهم. هنا باش تلاقي هادي مع هادي، باش تلاقي هادي مع هادي كاينين طرقان من هنايا وسط من هادي، كاينين طريق في وسط الغابة، يعني غتلقاهم ماشي ما تلقاهمش، غادي تلقى طرقان هنا تبقى غادي عليهم غادي عليهم تدخل لهاد النقطة هادي، تخرج لك النقطة وتكمل عليها normal. ها انت غادي تخرج من هاد ال piste هادي تخرج للطريق ديال الكودرون. دابا تخرج الطريق ديال الكودرون، هاد الطريق ديال الكودرون غير تمشي على normal ما تخاف من والو. هاهي تمشي على الطريق ديال الكودرون من هنا، يعني بلا ما تبقى دار ديك التماره ديال الغابة كوبيها. انا كنت كوبيتها وخدت من الطريق ديال الكودرون هنايا صافي. كي تكوبيها وتقرب لهاد البلاصة هادي هنا، دور لليمين، دور لليمين ديالك وتكملها نقطة بنقطة، تكملها ثاني نقطة بنقطة. الطريق كيف تبغي تراسيها خويا، يكون معاك شي دري صاحبك ولا شي لعيبة فحال هكا، شي واحد تعرفيه، تريح انت وياه، هو شاد تليفون انت شاد تليفون، شوف ال live هذا، شوف الفيديو هذا، وكتكوبي في النقاط. هاد الطريقة هادي علي منها، ودير نقطة هنا، انا ندير نقطة هنا، وغادي القضية دقه دقه عليك، فهمتيني؟ صافي واش كملها من هنايا نقطة بنقطة. ها هي هنا، ها هي هنا ثاني. صافي كي تجي هنا توقف هنايا. هنا كنتروبوزيت، هنا كنعس بالليل هنايا، هنا كتوصل عليا النهار، بدا كيطلع النهار، صافي انا نعست هنا. وهنا قبل اللي خاصو الماء، ها انت هنا، والله الا بقيت عاقل عليها. هنا كاين الماء، غنديرو لكم بالخضر. هنا كاين الماء، شتيه الله الا هو هادي ديال الماء، هادي فيها الماء من اللور، من هاد الجهة هنا كاين الماء في هاد البلاصة، كاين grillage، ها هو ال grillage هو هذا. تدخل من هنا تعمر الماء ديالك، كاين واحد القاروص هنا في فرقع، تعمر الماء ديالك normal وتكمل الطريق ديالك، باش تخاف من والو. هنا ما كاينش اللي يأذيك، انت الطريق ما تدوش من الطريق، تدوز من الطريق واحدة أخرى من هنايا، تدخل عليها من هنايا. المهم هنا كاين الماء في هاد البلاصة هادي، هاد الخضرة راه كاين الماء تمايا. صافي وتكمل الطريق ديالك عادي، تمشى تمشى تمشى، دور على اليمين ديالك، تكمل تاني من هنا، تمشي تمشي تمشي، كاين الجبل، هادو كاملين غير جبال. هنا غتلقى الجبل، هنا غتروبوزي، وهنا غادي تلقاو الا جيتي ريحتي هنا في هاد البلاصة مثلا، هنايا مثلا جيتي ريحتي هنا، غادي تلقاني، غتلقى الماكلة وداكشي، كنا حنا الماكلة تمايا وداكشي، وغتلقى sac à dos تمايا، غتلقى sac à dos فيه بعض شي حوايج بحال هكا نتقلو علينا ولا حتم تمايا، حوايج واحد sac chargé اللي حتو تمايا. صافي ما علينا، تخرج من تمايا، تزيد تاني تهبط لتحت، تهبط للجبل لتحت من هنا، وتطلع تزيد تطلع تاني piste، كاينه piste وسط الغابة، طلع لها من هنا، تكمل تاني piste ديالك، دقه دقه عليك، دقه دقه عليك. هنا غتكون خرجتي الطريق ديال الكودرون، هادي طريق ديال الكودرون، شوف بحال هكا الطرقان كيكونو. صافي تكمل الطريق ديالك normal هنا، تكمل الطريق عادية شوية بشوية عليك. هنا الفيراجات، دوز من هنا، هنا كاين واحد ال village صغير، هنا مش خايف منو ما والو، هنا غير تمشى ما دير لا صداع لا والو، ما تغوش ما تهدرش، مش خايف من والو. صافي كيف دوز في الطريق هادي توصل لهنا، تكمل على اليمين وتمشى normal. تمشى normal حتى توصل لهاد النقطة هادي، ها هي. هاد النقطة هادي ديالك، تدور على اليمين وتكملها عادي، تكملها عادي. الطريق جاني هنا، تدور على اليمين، هنا جاني تكملها نيشان، كاينه واحد ال piste هنايا تبقى غادي عليها. هنا لقيتي كيفاش تدخل من هنا في هاد البلاصة، ها هي، دوز من هنا، دوز من هنا، دوز من هنا باش تلاقي مع النقطة ديالك. النقطة ديالك تكمل معاها، ها هي غادي تخرج للطريق ثاني، تخرج للطريق وتكملها، تكملها عادي من هنايا ثاني، تكملها ثاني من هنا عادي. هي طريق كاملة غير كودرون، كلها كودرون. هانت لا طلع ليا، لا طلعت لي كودرون، ما طلعتش ليا التصويره، ما علينا. هادي كاملة غير كودرون هنايا، تمشى فيها normal، ما تخاف من والو. كيف توصل لهاد النقطة هادي؟ هاد النقطة هادي couper من هنا ودخل لهنايا عادي، بلا ما تضرب هاديك الدورة كاملة من هنا. couper من هنا ودخل normal، couper ودخل، كمل في الطريق ديالك، الطريق ديالك كمل فيها هنايا. طريق ساهل هادي، ماشي شحال اللي صعيبة، تبغي غير الصبر وصافي، الصبر وتبغي العقل، فهمتي؟ ما يقولك شي واحد الزهر، الزهر ما كاينش، كاين العقل. الطرقان ديال دول البلقان كاملين غير عقل، الزهر عندك واحد 10%، 90% كاملة عقل، تخدم عقلك توصل صافي. تكمل ان شاء الله بحال هكا من هنايا، تدور على اليمين ديالك، تزيد تاني تدور على اليسار، تدور تاني على اليمين، وتبقى غادي في الطريق هادي هنا هنا هنا، تمشي في الطريق عادية هنايا، مكاينش لي اديك هنايا ولا يهضر معاك، كمل في الطريق ديالك عادي. كمل في الطريق عادي هنايا، تاني تدور هنا، كامل طريق غير بودرون هنايا، غير كودرون كاملة فحال هكا، الطريق كامل تمشي فحال هكا. شتيها الجبل هنايا راه كيبان لك بعيد، كيبان لي هادشي ما كيبانش لك بالليل، ما يبان لك والو. تهبط في الليل ضربة 30 كيلو فحال هكا، 30 35 كيلو جبدها في الليل صافي اخويا. كتكمل غنشوف هاد النقطة وغادي دقة دقة عليك، دقة دقة دقة، تمشى بشوية عليك بشوية عليك بشوية عليك، راك غادي. تمشى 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 تمشى، ولا ما بقاش ليه الماكلة ولا شي حاجة، وما سالات ليه الماكلة ماشي مشكل، يقدر يدخل شي village بحال هكا بالليل ما يبان حتى شي واحد، تبان لك شجرة ديال التفاح، شجرة ديال شي حاجة، خذ منها شي حبات وصافي، فهمتي؟ ماشي تدخل للدار لداخل ولا حتى شي حاجة اللي ما عندكش بها غرض، عندك غرض بالماكله، هز الماكلة اللي غتكدك وكمل الطريق normal، يعني ماشي غتشفر شي حاجة اللي ما عندكش بها غرض. شفر الماكلة، يعني الا شفرتي الماكلة راه يعني بحال باغي تعتق غير راسك وصافي. كيف قلنا خويا تكمل normal من هنايا، راك غادي. هاي هادي الطريق كاملة غير كودرون، كاملة كاملة كودرون هنا. الطريق غادي تمشي دقة دقة عليك دقة دقة عليك. هنا كاين واحد بحال قلت نقول بحال الصخار، كاين صخورة كبار هنايا، صخر كبير، تمشي normal هنايا. كاين دوك الفرفارات، غادي توصل لهاد البلايصات هنايا، مثلا غادي توصل لهنا غتبدا تسمع واحد الصوت ديال بحال الطوموبيلات جايين، بحال الفرفاره كدور، ما تخافش من هذيك، غير الفرفاره ديال الضو هنايا. الطاقة هنايا هي هادي، كاين واحد الفرفاره هي هادي، متخافش من هادي normal، ما كاين لا اساس لا والو هنايا. ما طلعش لي هنايا، ما عرفتش علاش. المهم هنا راه كاينه فرفاره هنايا في هاد البلايص هنايا، انا ما طلعتش ليا هنايا، ما بيناش مزيان. ما علينا خوتي، تكمل الطريق ديالك normal من هنايا. ها هي فرفاره اخرى ثاني، ها هي فرفاره اخرى، ها هي فرفاره اخرى ثاني، وتكمل. ها هي الطريق هي هادي، تكمل normal من هنايا، تكمل ثاني الدور، تمشي normal هنايا. الطريق كاملة غير كودرون هنايا ثاني، تمشي فيها بحال هكا من هنا. نقطة بالنقطة، سير تشبع غير النقاط، تشبع النقاط ما عندك مناش تخاف. نضمن لك شي كي باش تمشي بعقلك وما ديرش الصداع وداكشي، نضمن لك انا، نضمن لك 90% توصل، 10% خليها على الزهر، وانا نضمن لك 90% توصلها. هنا كاينه واحد البلاصة ديال الماء، ما عقلتش فين البلاصة بالضبط. هنا بعدا غادي توصل لهاد البلايص هنايا، فهنا غادي تسمع الماء، غادي تسمع الماء كي كيتشرشر هنايا، ولكن ما عرفتش بالضبط فين البلاصة. المهم هنا كاين الماء، ها هو، هي هادي كاين فيها الماء. ندير لكم على نقطة شهية، نقطة بالخضر، هادي ديال الماء عوينه. هذا اللي كيسرح البهيم هنايا، ها هو عنده كوري ديال البهيم هنا، ها هو هذا كيجي يورد البهيم ديالو هنا في هاد البلاصة. نتوما هنايا تشرب منها عادي، نقية ماشي شي حاجة موسخه، نقية صافي. وتكملها normal من هنايا، دقه دقه عليك، دقه دقه عليك. هادي راه ماشي شي حاجة اللي واعرة ولا قاصحة، هادي غير الطاقة ديال كاين بحال سميتهم اعمدة ديال الطاقة، اعمدة ديال الطاقة كبيرة بحال كيولدوا الطاقة من هنا. هي هادي ما تخافش منها، تمشي حداها normal، دقه دقه عليك من هنايا، تكمل الطريق ديالك، تكمل الطريق ديالك عادي، تكمل الطريق. هنايا كاينه قنطرة، هنا كاينه قنطرة، هنا في هاد البلاصة كاين الماء، هنا تاني كاين الماء. بحال كنت فيها غير البارح، وحق رب الليل العظيم بحال كنت فيها غير البارح. كنت مريح هنا في هاد البلاصة هنا، الدراري صحابي تما كانوا مريحين هنا. هنا راه كاين الماء هنا في هاد البلاصة، هنا الماء نقي، غير شرب منه ما تخاف من والو، يشرب الماء. انا البلايص اللي في الماء راه كندير لك عليهم الخضر بالخضر باش تعرف البلايص اللي فيه بالماء صافي. وتكمل في هاد القنطرة عادي. هنا غادي تكون قربتي تدخل الكومونشيري، يمكن اريانا، اريانا ما غاديش تدخل، غادي تدوز غير في الجنب ديالها صافي. وتكمل هاد الواد هنا راه ناشف، هذا راه ما كاينش الماء هنايا كاع. هنا ناشف كامل صافي. وتكمل هنا normal، تكمل في الطريق ديالك، دور على اليمين، تكمل الطريق ثاني، تكملها غير بيستات هنايا، بيستا بيستا بيستا، تدخل لهاد الطريق هادي تا هيايا، تكمل هنا كاين كودرون، هنا هادي طريق كودرون، هي هادي. تكمل في الكودرون ديالك normal. هنا هادي راه مكاينش الواد، يمكن هنا يمكن ماشي. Normalement ما كاينش الواد هنايا، سدوه، كان مسدود هنا في هاد البلاصة. شي هنا ما كاينش الواد، ديك البلاصة واسعة هنا كان الواد ولكن ما بقاش كيدوز، فهمتوا؟ يعني كتمشي normal هنايا، تمشي normal، تكون جاي شي طوموبيل طايح في هاد البلايص هنايا، ولا تمشى شوية ثاني طايح هنا، طايح هنا، ما كاينش اللي يشوفك. صافي وتكملها عادي من هنا، تكملها هنا غادي تكون قربتي واحد الفيلا سميتو فلييرا، يمكن هو هذا، ها هي فلييرا. هاد ال village راه محروق، كان واحد الوقيته كان village يعني اللي كيجيو ليه الدراري تما كيريحو كيروبوزيو يومين 3 ايام في الجامع. كاين واحد الجامع هنايا ما عرفتش بالضبط فين كاين، يمكن في هاد الطريق. هو كاين جامع هنايا، هاد الجامع راه ولا محروق مبقاش كيف كان، الجامع راه تحرق. يعني كتجي تدخل هنايا البوليس كيجريو معاك كيتبعوك شحال من حاجة. انا كنطرنا هنا حنا فيها مشكل طرنا فيها. ما علينا، فين خلينا حنايا؟ خلينا في هاد البلاصة هنايا. كتكمل الطريق ديالك من هنايا، دور على اليسار وتكملها normal حتى لهنايا. Pompe essence ديال اللي تكون سادة هاد البومبا ديال l'essence، تكمل تاني normal، تكمل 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 عادي حتى لهنايا، تكمل غير في هاد الطريق، يعني بلا ما تتبع هاد النقاط هادو بلا ما تتبعهم، كمل غير في هاد الطريق هادي، كملها عادي. تباك الطوموبيل طيح، وهاد الطريق هادي حداو فيها مزيان، هاد الطريق حداو فيها بزاف. علاه؟ حيت كاينه commissariat قدامكم في فليرة، كاينه commissariat فليرة، كاينه commissariat. توصل هنا بلا ما تدخل لفليرة، éviter على اليمين، عوج الطريق ديالك على اليمين ديالك وكملها، كملها بحال هكا، كملها من اللور ديالها، من اللور ديالها، تمشى من هنايا، تمشى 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 تمشى، انت évité فليرة كاملة بالخف. Commissariat نوريك فين كاينه ال commissariat، اذا كان عقلي نفعني. نجيبها نيشان، ها هي، هادي هي ال commissariat، هادي هي ال commissariat هي هادي. حنا فاش كانوا يتبعونا كانوا واقفوا لنا هنا، حنا في هاد البلاصة كانوا واقفين هنا كيشوفوا فينا، كيشوفوا فينا حنا قدام جايين، كيشوفوا فينا قدام جايين، جاو تعرضوا لينا همايا، جاو تعرضوا لينا في هاد البلايص هنايا. مشكلة تعرضوا لينا هنا، جاتنا طوموبيل من هنايا وطوموبيل من الجهة الأخرى، طوموبيل من الجهة الأخرى لهيا. حنا فاش هربنا شي تخشى من هنا، شي دخل من هنا، شي دخل من هنا، كل واحد فين مشى. أنا فاش كان تابعني الطوموبيل، كان تابعني الطوموبيل من لهيا، كنت كنجري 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 من هنا، بقيت جاي كنجري الدورة ديال اليمين على الدورة.